شركيات الشيعة. شركيات الشيعة. أعظم شخصية تعيش في الوقت الراهن ضمن دائرة الوجود الإمكاني هي شخصية سيدنا ومولانا الإمام المهدي المنتظر عجل الله تعالى فرجه. هو إمام زماننا، وهو الواسطة بيننا وبين الله سبحانه وتعالى، وهو الواسطة بيننا وبين الله سبحانه وتعالى. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.